الحمد لله ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدرة الناس أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى: يرفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. إن طلب هذا العلم الشرعي فريضة من فرائض وواجب من واجبات شريعتنا الإسلامية، لأنه هو السبب الرئيسي الحقيقي في تشريف الإنسان على سائر المخلوقات، كما أخينا الرب تعالى في قصة سيدنا آدم مع الملائكة المقربين، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال: أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقد سماه الله تعالى في آية أخرى، قال أنه يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. قال العلماء: المراد من الحكمة في إصابة الحق والعمل به، يعني العلم النافع وعمل الصالح. وعما يأتي ابن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما تذكر بعض الليلة في الأم أحب إليه من أحيائها. وقد سماه الله تعالى: يرفع الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله خبير بما تعملون. ولم يكن في العلم إلا القرب من رب العالمين، ولا التحاق بعالم الملائكة لكفى به شرفا وفضلا، فكيف أعز الدنيا بالآخرة. منوطا به مشرفة على اسم ابن القيم. وأما يأتي ابن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال: من يريد الله يفقه في الدين، وإنما أنا قاسم والله يعطي. أيها الإخوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما علينا إلا البلاغ.